السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنجاوبوا على واحد من اكثر الاسئله المحيره، واللي هو واش التدوين او البلوغينغ مازال مربح او مات مع ظهور الذكاء الاصطناعي. طبعا الاغلبيه غيقولوا ان الجواب باين، هذا الدومين ما بقى فيه ما يتعمل، ولكن في الحقيقه التدوين تبدل، غير خصك تفهم له وصافي. على داكشي غنشرحوا علاش الناس كيقولوا انه صافي مات، وكيفاش يمكن تحقق الربح من هذا المجال من بعد التغيرات، وكيفاش تتغلب على الذكاء الاصطناعي وتبقى متميز. فعلى بركه الله نبداو مع الفقره الاولى. علاش الناس كيقولوا ان التدوين مات وما بقى فيه ما يتعمل؟ غنحاولوا نجاوب على هذا السؤال من خلال 5 النقاط. اولا لان الصوره الخارجيه ديال التدوين كتخدع، يعني كاين بزاف المظاهر اللي كيبانوا للمستخدمين اللي كيخليوهم يقولوا ان هذا المجال ما بقاش خدام. بحال مثلا ملي كتبحث في جوجل على اي حاجه كيخرجوا لك الاف النتائج، والذكاء الاصطناعي كل نهار كيزيد يتطور وينتشر، اضافه للصعوبه باش يوصل الموقع ديالك من الصفحه الاولى في محركات البحث، وخصوصا اذا كنتي مازال مبتدئ. ولكن في الحقيقه التدوين عمره ما كان سهل، الفرق هو انه كان صعيب ودابا اصبح اصعب. يعني لازم يكون المقال متوفر على معايير معينه باش يمكن يتصدر محركات البحث. ثانيا المنافسه الشرسه في مختلف المجالات. فقبل 10 سنين كان عدد المواقع قليل، والمدونات البسيطة كانت كتربح بكل سهولة، وكان أي محتوى عادي كيجيب ترافيك مزيان. أما دابا ظهروا بزاف الأدوات اللي كيسهلوا إنشاء المواقع، وهذا الشيء خلى أي شخص عنده حضور في الإنترنت ينشأ الموقع ديالو بكل سهولة، وبلا ما ننساو حتى الشركات دخلت في الساحة، وهذا الشيء كامل ساهم في انتشار المحتوى بلا حدود. على داك الشيء يمكن نقولوا أن البداية صعيبة ولكن ماشي مستحيلة. ثالثا تغييرات جوجل القاسية، وسطر لي على هذه القاسية. فجوجل كل عام كتعمل بزاف التحديثات اللي كتخلي المدونين يحسوا بواحد النوع ديال الاحباط. بحال مثلا كتركز على المواقع اللي كتوفر تجربه المستخدم جيده، وكتكلم في تخصص واحد، وكتمتع بالمصداقيه. يعني الخوارزميات كتقصي المحتوى العام والسطحي، وطبعا مع اعطاء اولويه للبراندات والمواقع الرسميه، الامر اللي سبب في انخفاض حاد عدد الزيارات بزاف ديال المواقع، وخلى بزاف المدونين يتحطموا ويقولوا ان التدوين صافي مات. ولكن في الحقيقة اللي مات هو المحتوى الضعيف، ماشي التدوين في حد ذاته. رابعا الناس حاليا كتحب محتوى الفيديو اكثر من القراءة. كيف ما كنعرفوا انه مؤخرا جميع مواقع التواصل الاجتماعي خطفت انتباه الجمهور من خلال الفيديوهات الطويلة وحتى القصيرة، وطبيعي جدا الجمهور يفضل شي واحد يقدم له المعلومة بصوت وصورة وبسرعة وبطريقة مفهومة، وخصوصا اذا كانوا هذه المعلومات مختصرين في فيديو قصير، لان الجمهور ما بقاش يكصبر، على عكس المقالات اللي كيحتاجون شويه ديال المجهود في القراءه مع التركيز. اذا هذا التحول بلا شك خلى المدونات اللي كتعتمد فقط على الكتابه تتراجع بزاف. خامسا ظهور الذكاء الاصطناعي. كيف ما كنعرفوا ان الذكاء الاصطناعي بحال شات جي بي تي وجيميناي كيقدروا ينتجوا بزاف ديال المقالات في دقائق، وهذا الشيء خلق مشكله جديده واللي هي محتوى ضخم ومتشابه وبلا فائده. وبالتالي من الطبيعي جوجل تحارب اي محتوى كتشك فيه انه مولد بالذكاء الاصطناعي، والزوار بداو كيحسوا ان داك الشيء ماشي هو هذاك، لان المقالات اللي مكتوبين بالذكاء الاصطناعي كيكونوا فيهم بعده مشاكل سواء اللغويه او في المضمون. وطبعا المدونين اللي بداو كيعتمدوا على الاي اي فقدوا واحد الجزء كبير من الحماس، لانهم شحال هادي كانوا كيبحثوا ويجتهدوا قبل ما يكتبوا اي مقال. على داك الشيء كان المحتوى جيد ومتميز. اما دابا مع الذكاء الاصطناعي ظهر واحد النوع ديال المحتوى اللي متشابه، وما بقاوش المدونين كيبدعوا كيف ما كانوا. واذا كنتي باقي معنا في الفيديو ما تنساش تضغط على لايك وتشترك معنا في القناه باش تدعم هذا المحتوى. ودابا يلا بينا للفقره الثانيه، كيفاش يمكن تربح الفلوس من التدوين. هنا غنفصلوا مزيان باش تتضح الصوره، لان هذه النقطه جد مهمه. نفترضوا انه عندك شي مشروع وما بقاش يخدم مزيان، اكيد غتحاول تبحث على طرق بديله باش تحقق الارباح. هذا الشيء اللي وقع بالضبط للمدونين، تغيرت لهم اللعبه، وكل واحد فيهم بدا كيحاول يحقق الارباح من خلال هذه النقطات اللي غنتكلموا عليهم. اولا الاعلانات، سواء من ادسنس او اي شركه اخرى. فكيف ما كنعرفوا ان هذه هي الطريقه التقليديه اللي كيربحوا بها المدونات. فاي مبتدئ في التدوين كيحاول في الاول يخدم مزيان وينزل بزاف المقالات غير باش يتقبل في ادسنس ويحقق الدخل. وبما ان المدونات كثروا وبزاف الناس بداو كيقدموا الطلب من ادسنس، وبما ان المحتوى تراجع بزاف، فعادي جدا ادسنس يغير السياسه ديالو وما يبقاش يقبل اي واحد وما يبقاش يعطي نفس الارباح.
ولكن باقي مربح اذا فهمتي له وخدمتي في شي مجال اللي كيجلب الزوار اللي كينزلوا الفلوس، بحال المجالات التقنيه والماليه والتعليم الذاتي وحتى الصحه اذا كانت عندك الخبره. وطبعا الاعلانات بوحدها ماشي كافيه وما خصكش تبقى معتمد عليها لانها غير مستقره. ثانيا التسويق بالعموله او الافيلييت ماركتينغ. فكيفاش يمكن تربح هذه العموله؟ غنحاول نوضح لك هذه المساله من خلال هذا المثال. كتكتب مقال على اي حاجه بحال افضل سماعات بلوتوث او خدمات في بي ان او منتجات امازون، وفي وسط المقال كتنزل رابط المنتج او الخدمه، وكل واحد كيكليك على ديك الرابط او كيشري منه كتربح مورا واحد العموله او الكوميسيون. فاذا افترضنا انها عندك مدونه ناجحه وملي كتكتب شي مقال كيحقق لك 1000 زياره يوميا، يقدر يجي من 2 حتى ل 5 دولار في ادسنس. ولكن في الافيلييت يمكن يجيب بين 20 و 200 دولار على حسب المجال. هادشي علاش المدونين اللي ناجحين كيركزوا بزاف على الافيلييت اكثر من ادسنس. ثالثا بيع المنتجات الرقميه. طبعا كاين بزاف المنتجات الرقميه اللي يمكن تبيعها في المدونه ديالك بحال كتب بي دي اف والدروس والدورات والقوالب. وطبعا هذا مجال فيه ارباح كبيره وكيعتمد على البراند الشخصي، واذا بغيتوا تفاصيل اكثر خليوها لي في التعليقات. رابعا التعاون مع الشركات. اذا كانت عندك شي مدونه مزيانه اكيد الشركات غتبدا تتواصل معك، اما باش تكتب مراجعه عن منتج معين او باش تضيف الرابط ديالهم في الموقع او باش تكري لهم شي مكان باش يعرضوا فيه الاشهار ديالهم. وهذا النوع ديال التعاون كيعطي ارباح ممتازه، وخصوصا اذا كانوا الزوار الموقع ديالك عندهم القدره الشرائيه عاليه. خامسا بناء البراند الشخصي وتحويل الزيارات الى فرص اكبر. كنلاحظوا ان بزاف المدونين اللي قدام ما بقاوش مجرد مدونين، وانما رجعوا عباره عن شركات صغيره عندهم بزاف الحاجات اخرين بحال قناه يوتيوب او كورسات او بودكاست او كوميونيتي. واللي كنفهموا من هذا الشيء هو ان التدوين رجع عباره عن باب كيفتح للمدونين افاق اكبر. ودابا نمشيو للفقره الثالثه، كيفاش يمكن تتغلب على الذكاء الاصطناعي في التدوين. كاملين عارفين ان الذكاء الاصطناعي منافس قوي لدرجه انك واخا تبغي تبحث على شي حاجه في جوجل كيسبق لك الاجابه ديال الذكاء الاصطناعي قبل ما يبين لك المقالات. ولكن ساهل تتغلب عليه، غير خصك تعرف كيفاش، وهذا الشيء اللي غنشوفوه في هذه النقيطات. اولا الذكاء الاصطناعي ما عندوش تجربه شخصيه. جوجل حاليا كتعتمد بزاف على تجارب حقيقيه وامثله من الواقع وقصص شخصيه وصور من عندك، وكذلك معلومات من المجتمع المحلي. والاي اي ما يقدرش يكتب على هذا الشيء لانه ما عندوش ما يجيبه، فهو كيعتمد بشكل كبير في الاجابه ديالو على المعلومات اللي كاينه في المواقع. يعني اذا كتبتي محتوى حقيقي واصلي من التجربه ديالك الاي اي ما غيقدرش ينافسك. ثانيا التركيز على المحتوى المحلي. جوجل كتعطي واحد الاهميه كبيره للمحتوى المحلي واللي الاي اي ما يقدرش يصنعه، بحال مثلا افضل المتاجر الالكترونيات في المغرب وخدمات البنوك المغربيه والمشاكل اللي كيعانيوها المغاربه مع التقنيه. فهذا محتوى بلا شك الاي اي ما يقدرش ينافسك فيه، وفي نفس الوقت يمكن لك تستهدف دول اخرى. ثالثا حاول تدمج التدوين مع الفيديو. طبعا مواقع التواصل الاجتماعي والفيديوهات القصيره كيجيبوا الزوار بشكل مجاني وكيعطي واحد القوه كبيره للموقع. على ديك الشيء بزاف صناع المحتوى الفيديوهات ديالهم كيقول لك اذا بغيتي شرح اكثر غنخلي لك الرابط اما في البايو او في الوصف او في التعليق الاول. وهنا غنعطيك واحد التويشيه اللي كيستعملوها بزاف المدونين. مثلا يمكن تكتب مقال على سماعات البلوتوث مع رابط الافيلييت، وفي نفس الوقت تنزل واحد الفيديو ديال المراجعه ديالهم في قناه اليوتيوب وكذلك فيديو قصير وتضيف فيهم بجوج بهم رابط الموقع. وبهذه الطريقه كتربح من 3 الاماكن، من اليوتيوب ومن الموقع ومن الافيلييت. رابعا حاول اعمل محتوى معمق ماشي سطحي. مثلا الذكاء الاصطناعي يقدر يكتب مقال على 10 مميزات من الايفون، ولكن ما يقدرش يتكلم على التجربه الشخصيه وجوده الصور ويقارنه مع هواتف اخرى ويعطي الراي الشخصي. فجوجل هذا النوع ديال المحتوى المعمق هو اللي خصه وهو اللي كطلعه في محركات البحث. اما المعلومات العاديه اللي موجوده في كل مكان ما بقاتش خدامه. خامسا الذكاء الاصطناعي غير مساعد ماشي كاتب، فيمكن نستعمله في بعض الحاجات بحال اقتراح الافكار وترتيب المخطط وتحليل المنافسين واستخراج الكلمات المفتاحيه وكذلك تحليل الاسلوب. ولكن خلي الكتابه الاساسيه تكون ديالك، لان جوجل كيحماق على المحتوى اللي فيه البصمه ديال الانسان. من هذا الشيء كامل كنستنتجوا ان التدوين مازال مربح وبشكل كبير، ولكن اللي ما تطورش غادي يخرج من اللعبه، واللي كتب غير باش يكتب ما غينجحش. اما اللي كيعمل كوبي كولين للمحتوى ديال الذكاء الاصطناعي اما ما غيتقبلش في ادسنس، واذا كان مقبول يمكن يتوقف له الربح.
اما اللي كيعطي محتوى حقيقي واصلي وشخصي اكيد غيربح اكثر من السنوات اللي فاتوا. صافي نكتفي بهذا القدر، واذا استفدتي من الفيديو ما تنساش تضغط على لايك وتشترك معنا في القناه، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.